بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المخلوقين. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفو إن أغلوج بروغرامابل، يعني هاد الأغلوج هاد المؤقت غيتحكم في هاد الموطور. من بعد غنشوفو هاد الأغلوج كيفاش دايرة، يعني مع لي لومب. عندنا الفاز الأول والفاز الثاني والفاز الثالث. عندنا ثلاثة الفيزان هما، والنوتر ديما كيكون على اليسار، هو هذا النوتر غيدخل اللي هو بالازرق ديجانكتور، ومن ديجانكتور غيمشي الديجانكتور ديفيرونسيال، ومن هنا غيمشي ل A2 لا بوبين، ومن هنا غيمشي رقم واحد، يعني هذاك اللي فيها ام ديال لورلوج بروغرامابل. الفاز الثاني كحل يدخل من الديجانكتور، ومن الديجانكتور غيمشي الديجانكتور ديفيرونسيال، وغيمشي لهاديك ام يعني رقم جوج اللي من هنا اللي هذاك المثال، يعني لورلوج بروغرام يعني ليمونطاسيون 220 فولت. ومن هنا غادي يمشي خيط غيمشي للرقم، يعني الكومان رقم جوج، رقم رقم ربعة، رقم ربعة غيمشي للفيزيبل، ومن الفيزيبل غيخرج غيتشانتا هنا في رقم ثلاثة، ومن هنا الA1 البوبينة ديال الفاز ديال الكونتاكتور. الفاز الثالث الثاني اللي هو هذا احمر غيدخل وغيخرج وغيمشي داش. لأن الفاز الأول غيدخل، نسينا الفاز الأول غنعاود من الأول. النوتر غيدخل الديجانكتور، من الديجانكتور غيمشي زرق، غيمشي يخرج من الديجانكتور ديفيرونسيال غيمشي ل A2، ومن A2 غيمشي لاليمونطاسيون واحد، يعني النوتر لاليمونطاسيون ديال لوغلوج بروغرامابل. الكحل خيط الفاز الأول كحل غيمشي ويدخل يخرج من الديجانكتور، يدخل الديجانكتور ديفيرونسيال، وغادي يمشي لاش ديجانكتور مانيتو تيرميك، غيخرج من الديجانكتور مانيتو تيرميك وغيمشي للكونتاكتور، من الكونتاكتور للموتور. ومن هنا هو نيت غناخدو لي خيط وغناليمونطيو به لوغلوج بروغرامابل. ومن هنا غيمشي الرقم ثلاثة، ومن هنا غيمشي للفيزيبل، ومن هذا الفيزيبل هذا غيخرج وغيمشي ها فاز، غيمشي للرقم رقم ثلاثة، يعني هاد الفاز هذا اللي جا دخل من هنا، ها هو الكحل خرج ومشى من هنا من الديجانكتور مانيتو تيرميك، ومن هنا دخل A1 غيتشاند، ناخدو ليه عاوتاني من هنا وغيمشي اليمونطي 220 فولت لوغلوج بروغرامابل. لأنها فاز واحد غيدخل الرقم ربعة ويخرج من رقم ربعة غيدخل للفيزيبل، ومن الفيزيبل غيجي الرقم ثلاثة، ومن هنايا من الفيزيبل غيمشي لA1 يعني البوبينة ديال الفاز. الفاز الثاني اللي هو بالأحمر غيدخل ديجانكتور، ومن ديجانكتور ديفيرونسيال غيخرج وغيمشي ديجانكتور مانيتو تيرميك، من ديجانكتور مانيتو تيرميك غيدخل الكونتاكتور، من الكونتاكتور للموتور. الخيط الفاز الثالث يعني 380 الرمادي غيدخل من ديجانكتور ديفيرونسيال وغيخرج من ديجانكتور مانيتو تيرميك، ومن هنا غيدخل الكونتاكتور، من الكونتاكتور للموتور. مفهوم هذا؟ غنعاود عاوتاني. قلنا النوتر الازرق غيدخل الديجانكتور، ومن الديجانكتور غيدخل الديجانكتور ديفيرونسيال، ومن الديجانكتور ديفيرونسيال غيمشي A2 يعني النوتر A2 البوبينة، من A2 غيمشي للواحد يعني غياليمونطي لورلوج بروغرامابل. الفاز الأول كحل غيدخل الديجانكتور، ومن الديجانكتور غيدخل الديجانكتور ديفيرونسيال، ومن هنا غيدخل لاش ديجانكتور مانيتو تيرميك، ومن ديجانكتور مانيتو تيرميك غيدخل الكونتاكتور، من الكونتاكتور للموتور. ومنه راه فاز واحد غناخدو منه
غناخدو الفاز الاول، غناخدو خيط وغناليمونطيو به، يعني غيدخل ياليمونطي هنا 220 فولت لوروج بروغرامابل، ومن هنا غيمشي رقم ربعة، ومن رقم ربعة الفيزيبل، ومن رقم ثلاثة غيجي واحد لاشانت غتمشي للفيزيبل، ومن هاد الفيزيبل ا واحد، يعني بوبينة ديال الفاز. دابا اش غيبقى لينا؟ هاد الخيط الأحمر غيدخل من هنا ويخرج، يدخل ديجانكتور ماني ديفيرونسيال، ومن هنا ديجانكتور مانيتو تيرميك، ومن هنايا الكونتاكسور، من الكونتاكسور الموتور. الخيط عفوا الخيط الرمادي يدخل من هنا ويدخل يخرج من الديجانكتور يمشي ديجانكتور ديفيرونسيال ياك، ومن الديجانكتور ديفيرونسيال غيمشي الديجانكتور مانيتو تيرميك، ومن الديجانكتور مانيتو تيرميك غيدخل الكونتاكسور، من الكونتاكسور الموتور. يعني مفهومة هادي راه لوروج بروغرامابل. حنا عندنا فاز عندنا هنا نوتر بالازرق، وفاز يعني 380. هنا خدينا نوتر من هنا اليمونطينا به لورلوج، وخدينا فاز اليمونطينا به لورلوج، يعني الواحد والجوج ديك اللي فيها ام، ومن هاد الفاز هذا جبناه ديناه الكونتاكت ديال سميتها رقم 4، وشانتيناه هنا يعني دار، شانتيناه دخلنا سميتو وجا من هنا عاوتاني شتي فيزيبل، وجا الرقم 3، ومن هنا مشى الA1. يعني هاد الهورلوج غتحكم في هاد الكونتاكسور. يعني نهار بحال دابا بغيت هاد الكونتاكسور غنطلع هذا يخدم، ولكن ملي غتوقف داك سميتها غي الموتور ما يبقاش خدام. يعني هادي لوروج بروغرام مؤقت كيتحكم في هاد الكونتاكسور وهاد الموتور. غنعاود عاوتاني فرونسي. ici il a 380. Le nôtre va rentrer dans le déjecteur et va sortir de bleu, va alimenter la bobine A2, ensuite il va alimenter le numéro 1 de l'horloge programmable. Le noir va rentrer dans le déjecteur, la première phase, il va rentrer dans le déjecteur différentiel, il va rentrer dans le déjecteur magnétothermique, ensuite il va sortir du déjecteur magnétothermique, il va rentrer dans le contacteur, il va sortir du contacteur, alimenter le moteur. Le deuxième phase, il va rentrer dans les déjecteurs, ensuite il va le rouge va rentrer le noir va rentrer dans le déjecteur, il va sortir, il va rentrer dans la première phase, déjecteur magnétothermique, ensuite il va alimenter la bobine A1, ensuite je prends une autre phase et j'alimente l'horloge. Ensuite le numéro 4, il va rentrer dans le visible, ensuite il va sortir du visible, il va alimenter le numéro 3. Ensuite le A1 du contacteur. Voilà l'alimentation de A1 du contacteur. Et voilà l'alimentation de A2 et l'alimentation de l'horloge. La deuxième phase, c'est le rouge, va rentrer dans le disjoncteur et va sortir, et va rentrer ensuite dans le disjoncteur magnétothermique, il va rentrer dans le, il va contacteur et va alimenter le moteur. Le dernier phase, le gris, va rentrer dans le disjoncteur différentiel, va rentrer dans le disjoncteur magnétothermique, ensuite il va rentrer dans le contacteur et va alimenter le moteur. Cette horloge programmable va commander ce contacteur et ce moteur. يعني مفهوم هنا. يعني هنا اش خدينا دوزنا كلشي دوك الخيوط بثلاثه دوك اليمونطاني بهم
سميتها. هنا عندك ديجانكتور 380، هذا ديجانكتور 380 ديفيرونسيال، هذا ديجانكتور 380 دي زاليه ديال ديجانكتور ماغنيتوتيرميك، هذا كونتاكتور ديال الفيطو، وهذا موتور. هنا اش درنا؟ يعني اش كدير؟ كتاخد على واحد النوتر من هنا، كتعطيه كونتاكتور البوبينه A2، ومن A2 كتجيبو للواحد، يعني كتاليمونطي به لورلوج بروغرامابل، وكتاخد فاز كتعطيه لورلوج بروغرامابل، ومن هنايا كتجيبو الكونتاكت رقم 3 ديال لورلوج، ومن هنا كديه وكتخرج خيط عاوتاني كدير الرقم 3، يعني هنا رقم 4 رقم 3، يعني بحال الفاز كيدور فيهم كامل. كتجيبو A1 يعني ديال الكونتاكتور فاز، يعني هنا عطيتي A2 نوتر اليمونتاتي به الكونتاكتور، اليمونتاتي به سميتها لورلوج، و سميتها والفاز عطيتيه لورلوج، جيتي دورتي كامل في هاد الكونتاكتات كاملين، وعطيتيه الفيزيبل، دورتي في هاد الكونتاكت الثاني وعطيتيه A1، يعني هاد الفاز دار فيهم كاملين باش يتحكم في سميتها. يعني كتاخدها فاز ونوتر من 380، كتفرقهم على هذا كتعطيه البوبينه ديالو 220 فاز ونوتر، وهذا كتعطيه لوروج فاز ونوتر. دونك هذه هي لوروج بروغرامر، وغنشوفوها نيت مع بورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعيد شوي. بعيد مزيان دابا. تقرب. ها دابا 60 سيجل ياك. والله صافي.